السلام عليكم المتتبعين والمشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ اليوم نهار جديد كله كيف موالفين ديما الطاقه والحيويه. اليوم البنات واحد النهار غادي نشارك معكم واحد النهار زوين البنات. نتمنى ديما كنقول لكم تنتمنى هاد الفيديوهات اللي كنهبط يعجبوكم. اختكم يلاه مبتدئه، ما تبقاوش تديو عليا. يعني يلاه بديت في القناه ديالي، انا مازال ما كملتها شهر. الا غلطت ولا درت شي خطا حاولوا تفاداوه مره اخرى، يعني من الاخطاء نتعلم. اليوم البنات غادي نشارك معكم الكتف والطريقه ديالو كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا. هذا الكتف. المهم الكتف باش غادي نشرملو، غادي نكدوه نديروه في الفران. وهادشي كامل ولفناه من تعودناه من والدينا، كبرنا فيها البنات. الله يديرها لهم رحمه ومغفره. وتنوجه واحد التحيه لمرت الوالد اللي علمتنا شي حوايج. ما نقولش لكم يعني كانوا حوايج في حياتنا كنا كنقولوا لا هذا ما خصناش، بحال كنحسوا بالحقره، ولكن في حد ذاتها هادشي اللي تعلمنا عطانا درس البنات. تعلمنا شحال من حاجه منها. يعني الانسان ديما تيتعلم، ما حدو في الدنيا هو غادي كيتعلم. اليوم غنخدم معكم الكتف بالطريقه باش كنخدمها، فاش خدمتها في دارنا وباش كيخدموها والدينا الاولين. ما غنزيد عليها ما غنقص، يعني مكونات بسيطه كي موالفه. يعني ما كاينش شي مكونات كثيره، والمذاق زوين البنات، واحد المذاق تيجي فيها رائع. وبالنسبه للفيديوهات البنات ما كنهبطش الفيديوهات يوميا. بغيتكم تعرفوا بان عندي واحد المشكل بالنسبه لبنيتي، عندها الامتحانات ديالها كدوزهم، يعني مزيره في الامتحانات ما نقدرش نضغط عليها. المونتاج عندي مازال ما يلا كنستافد باش يلا كنتعلم في المونتاج. الفيديوهات راه كاينين ومحطوطين، ولكن ما كاينش اللي مونطي ليا. طلبوا لي الله يسهل عليا على بنيتي تنجح، وعلى البنيات ديال المسلمين كاملين. واللي كيتمنى شي حاجه الله يسهل عليه والله يلقي طريق الجميع يا ربي. ايوا بدايه نهار زوينه. ودابا غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه للضلعيه البنات غسلتها وسقطرتها في الشبيكه ديالي. بالنسبه للضلعات تيكونوا فيها شي عروق في العنق ضروري تحيدوهم بالموس. من بعد غادي تبداي نفلحوها وغادي نبداو نتقبوا هذيك الضلعه باش المكونات ديالنا ودوك المقادير اللي غادي ندهنوا بها يدخلوا كاملين في اللحم. بالنسبه للضلعيه البنات يعني كافيه، بالنسبه ل10 الناس كافياهم. هنايا غادي نشارك معكم المكونات. البصله عندي 2 بصلات مشلضين. بالنسبه للسمن راه حاره البنات، غادي ندير معلقه كبيره. وغادي ناخذ سكينجبير 2 معالق صغار، يعني معلقه كبيره كافيه. وناخذ القرقوم ديالي. بالنسبه للعطريه البنات ما كناخذهاش واجده، كنطحنها عند العطار. يعني كتكون فيها واحد النكهه زوينه الا كانت جديده احسن ما تكون واجده. القزبور الكارم تندير 2 معالق صغار. ما كنديرش الربيعه البنات في الضلعه. وهنايا غادي نزيد الملحه 2 معالق حتى هي. بالنسبه للزيت كتكون اختياريه، لان اللحم تيكون مدسم. بغيتي تضيفوها ضيفوها، ما بغيتوش بلاش. كما كتشوفوا درت عا واحد شويه. بالنسبه للزعفران البنات راه خديته، يعني الزعفران شعره درتو في الكاس ديال الماء دافي، وغادي نضيف عليه واحد 2 مرصوات اخرين باش نخويهم على ديك البصله. وغادي نحرك المقادير كاملين وغادي نبدا ندهن في الضلعه ديالي. بالنسبه لهاد المقادير البنات بسيطه كما قلت لكم في الاول. والضلعه الطريقه باش خدمت الضلعه يعني خدمتها بطريقه والدينا الناس الاولين. والله البنات الا كتكون رائعه. هنايا غادي نبدا نخوي داك الزعفران على ديك البصله وتجمع المكونات كاملين وتنبدا نخلط وتنبدا ندهن. غادي نبدا ندهن الضلعه ديالي. هاد الضلعه يا البنات كما شاركت معكم في الفيديو في الحطه النهائيه ديال فاش مشيت عند الاخت اكرام، كتكون واحد يعني زوينه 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 وهماويه وتتحمر الوجه كما كنقولوا. هنا مني ساليت الدهين ديالها كامله غادي نحطها في البرمه. يعني عندي الكسكاس ديالي هنا راه الماء تيفور. وغادي ناخذ واحد البلاستيك غذائي غادي نغطيها به. وعلى حساب اللحم، الا كان اللحم صغير غادي 45 كاع تيطيب اللحم ديالنا. بالنسبه الا كان شويه قاص حتى تخليوه حتى ديك الساعه، ومره غادي تبداو تقلبوا اللحم ديالكم. هنايا غادي نغطيه بالسلوفان وغادي نخليها طيب. بالنسبه من بعد ما طابت الضلعه ديالي غادي نقلبها.
غادي نلقى فيها شويه يعني كما غادي نشارك معكم، غادي نلقى شويه ديال الطياب يعني صافي بدا الطياب تيدخل فيها، وغادي نكمل يعني المرحله النهائيه في دار الاخت اكرام كما شاركت معكم في الفيديو اللي من قبل. هنا يعني صافي ساليت يعني غادي نطفي عليها وغادي نكمل معكم في الدار ديال الاخت. هنايا غادي ندفيها شويه في البرمه وغادي ننزلها باش نشارك معكم يعني الحطه الاخيره النهائيه. هنايا شعلت الفران يعني سخون وغادي نحطها وغادي ندهنها بالسمن، يعني الاختيار اللي بغى السمن اللي بغى، كاين اللي كيدهن بزيت العود، كاين اللي كل واحد شنو كيدير. هنايا درت السمنه البنات وغادي نضيف نخشيها في الفران ديالي. بالنسبه للفران كما قلت لكم راه سخون. بالنسبه للتزيين عندي الخس هنايا واللوز، بالنسبه للوز راه سلقته في الماء وقليته في الزيت. هاد الحطايه البنات كما قلت لكم والله البنات اللي كلاوها الا شكروني في البلاصه وقالوا لي والله ما شبعنا منها، والله العظيم نتمنى تشاركوا المقادير نفس المقادير وتردوا عليا الخبر في الكومنتات ديالكم. هنايا درت اللوز ديالي. بالنسبه للبولفافره عندي واجد من قبل وكتجي رائعه. ايش غنقول لكم والله الا ديال التكبير يعني ديال التكبيره كما كنقولوا وديال الكبارات، ونتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه وبصحه الاخوات اللي كلاوها عند الاخت اكرام وشكروها بزاف بزاف وبصحتكم وراحتكم كما كتشوفي. اللهم بارك وزيد في ذلك.